السلام عليكم خاوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. نرحب بكم فيديو جديد على قناتي، معكم كالعادة انا نعيمه من قناة نعيمه DZ Vlog. الا كنتوا اول مرة تحضروا معايا فيديو من فيديوهاتي، ندعوكم للاشتراك وتفعيل زر الجرس هكا باش يلحقكم كامل الجديد اللي راني نقدمه اول باول. ان شاء الله تضربوا دوره تاني في المحتوى اللي راني نقدمه لاول مرة يحضر معايا الفيديو. دائما نحاول نلحق هذا المحتوى للفئه تاع الناس اللي ما يخرجوش بزاف من الدار، واللي خدامين مشغولين ما يعرفوش ولا يحبوا يعرفوا واش كاين في ال marché ولا في الحوانت. نلحق لكم كامل واش كاين في ال marché باش تعرفوا هكا الاسعار، surtout لهم يجهزوا يعرفوا وين exactement وين تروحوا وين ما تروحوش، وانتوما تقارنوا في الاسعار في الفيديوهات اللي راني نحطهم لكم. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع القناة والجوله تاعنا تاع اليوم. كيما راكم تشوفوا جولة في ساحة الشهداء، à chaque fois نحاول ندير لكم فيديو ما يشبهش يعني للفيديو اللي فات، surtout في ساحة الشهداء الفيديو الاكثر طلبا عندي في القناة. انا ما نطولش عليكم ونقول لكم فرجه ممتعة. شوفوا شحال منا، شحال هكا الاخ؟ 200. شوف قماشهم شباب، فيهم plusieurs couleurs. même هكا 200. لا لا هذا 200 هكا. هذه قماشها ثقيل، هم les couleurs. هكا تاع شحال منا؟ 50,000. شابين. و les cartables؟ لا لا هذا ال cartable تاع الشيوخ تاع PC. هذا شحال هكا؟ شحال هذا؟ 60 normal. شحال هذا؟ 120. كاين ايه voilà هذا 60. وهكا كبار؟ هذا 50. 50,000. زيدي هذا. شحال هذا؟ الجبب هكا كملي راهم solde 50,000. هذا شحال الجبب الاخ؟ الاخ 45,000 هكا، كيما لاي في المانكا هكا هكا قصار. même تاع قبايل 60,000 تاع قبايل. شوفوا الجبب كاين بزاف الانواع، كاين هكا 70,000 solde. هادي combinaison وصلت هذاك الصباط c'est bon بديتو تصولديو c'est bon 70,000. شوفوا combinaison هكا ولي هكا 100,000. هكا تاني بديتو تصولدي ولا مازال؟ مازال شوية. هادو 100,000 اصلا هما le prix تاعهم شباب. كلش 100,000. كلش 100,000 حتى لسبتمبر الشهر. في العرس تاع بيبيشا يتزوج بيبيشا من نصولديو. شوفوا كامل 100,000. شحال les serviettes؟ 25 ثلاثة هكا ب25. جبب تاع البنات هذه كانت هكذا. هذه شحال جبب تاع البنات؟ هذه كانت هكذا. هذه 50,000. هامليك 50 تاع البنات صغار. 70,000 les casquettes و les bobs 80. كاين تاع 4 وكاين تاع 6. حبيت نعطيك 4 حبيت نعطيك 6. voilà شحال قلت لي تاع 4؟ 440 و 6 210,000. 210,000. كاين هذا ال motif وكاين هكا السومه وحده هي. لا لا السومه وحده. واللي بال motif هكا شاب يديروا 270. 270 هكا ما يجوش تاع les salons، ما تخدمش تاع les salons. الله يعاونك الاخ. هادو في الطلعة تاع زوج عيون كيما تاع جامع بتشين، الطلعة تاع زوج عيون وين يبيعوا الكبده والسردين. هكا 50. تجيب قبايل هكا شحال تحس فيهم؟ 100,000. mais قماشهم خشين ماشي كيما تاع 60,000. هادوك شابين هادو. شوفوا les couleurs تاعهم. هكا كامل 60,000. 60,000. وشنو القماش شوية رقيق على تاع اللي شفناهم قبيلة. هكا 20، 20,000 منا 25. ها solde هكا 40,000. روب هادو. ان شاء الله. تريكوات طوال 40,000. شحال منا؟ 70,000 هاك. كاين plusieurs modèles. شحال هنا؟ 80 القصار. كام 80. هكا كام 80,000. شحال تجيبي بحالكم؟ 60. شحال القصير هكا؟ 30 30 35 40 وفيه les couleurs فيه هكذا فيه هكذا 35 ال midi والقصير 30 وطول 40,000. وعندي les couleurs qualité شابه خالتي، سلعه تركيه، سلعه جبتها اليوم tissu شباب بزاف. وانا اللي تبدي هكا كديتي تمناكش كل حاجة وسمتها 30,000 كاع. هذه مش كحلة، هذيك الشباب بدلي كل عطاني في بلاصتها تاع زوج بلايص وصالح تاع الرجال ايوا بين الخير. هاتي فوت هذا الرف سني بدلني في الساشي ديك واحد شوف 30,000 كاع المناقش. وهكا les bagues 50,000. خلي الحمرا هنا لا سي ما يحولش. و les bracelets هكاك و les bracelets هكا منا 30,000. شحال les cabas هكا خو؟ شحال les cabas؟ 50,000. هاد الموديل شباب. شحال الموديل هنا؟ 120. شباب هاد عنده هكا جايين بالحزام من اللور. وهكا الاخ 100,000. هكاك لو في يدك مخيط 150. شحال فيه؟ قريب 2 مترات. وهكا 150. شحال فيهم هكا العرض؟ 82. اي قريب 3. هنا طلعت في الزنيقه تاع الروتشار، ما طلعت لكمش الزنيقه تاع كتشاوه parce que المرة غير كيما درت لكم فيها ما حبيتش نعاود. هذا ensemble هذا شحال منا؟ شحال l'ensemble؟ 100,000. Ensemble complet. شابين. وما نوري لكم الزنايق اللي ماشي مالفين تشوفوهم. شوفوا ورانا هاي لك الجامع الكبير، ما طلعتش برك طلعت تاع كتشاوه avancé شوية وكاين زنايق واحد اخرين. وهذا الموديل Même هكا 100. هاملي كاين حتى القصاره، كاين هكا القصار. شحال يحسب فيهم؟ كيف كيف. هاملك même القصار هكا 100,000. شابين. شو شحال عنده le choix؟ هكا جبب هكا كيف كيف. صافي كاو كلش 100. الله يبارك. شوف هكا يجوا مع الجبب شابين. علاش؟ ها شحال منا الاخ؟ 90,000. وتاع الجبب هكا قبايل 100,000. هاملي 110 بالتليفون 100,000. شوفوا يجوا مع الجبب شابين. وكاين même هادو اللي فيهم، شوفوا هكا هكا تاني 100,000 الاخ. 100,000. هاي هذيك هذوك ولا هذه وهذه طبلة. ها deux motifs. سلام لك des babouches هكا 100,000. 150. شحال قال لكم؟ 240,000. 140 شحال؟ 240,000. حنا حوسنا على لا والله ما على بالي زوج يتباعوا بالزوج. شحال؟ كاش غيدو. شحال deux panneaux؟ 300 250 ولا 300. ومن بعد كي جا هو يهضر داك هادو 350. واحد panneau هادو 350 وكاين هكا 250 هذا. بصح هما يتباعوا بالزوج.